عليكم. بعد ما بينا لكم من خلال خطابات إسرائيل اللي هي عبارة عن عنتريات فارغة لا تقدم ولا تأخر ولا بيها أي نصرة ولا مساندة إلى أهلنا في غزة، القضية الفلسطينية التي لطالما صدعوا رؤوسنا بأنهم مرة راح يكونون أول المحررين والمصلين في القدس. فهاي اليوم نقدم لكم رسم توضيحي لانحراف استراتيجية وحدة الساحات إلى استراتيجية وحدة التناحات. مثل ما قلت لكم أنصح نصر الله يقوم بعملية وحدة التناحات، هاي التناحة الإيرانية والتناحة التركية وهاي تناحة زميرة وختم نتنياهو عليها، واللي تبين لكم بكل صراحة كيف يتاجرون بالقضية الفلسطينية وكيف ورطوا أهل غزة وكيف تمت إبادتهم بكل وحشية بسبب عنترياتهم اللي استثمروها احتلال الدول العربية، وأنه وحدة الساحات مقاومتهم هي ضد الإسلام والمسلمين وليست كما يدعون لتحرير الأراضي المقدسة في فلسطين. فإذا سيطرت إسرائيل على فلسطين فإيران سيطرت على الأحواز والعراق ولبنان وسوريا واليمن والجزر الإماراتية.